قولي ها هو. 15 راهو. ها من هي وخير بابا، خير خير. هذه 170. ربي يبارك ما شاء الله. 170، واحدة كبيرة واحدة صغيرة، حاجة مليحة. هذه 20. هذيك من هي؟ وين راهي هذيك تاع 100,000؟ هذيك وراه ال paquet تاعها. تاع 100 هم اي هنا تحت. وين؟ جبد لي les couleurs، وجد لي الالوان، وجد لي الالوان. اسمح لي تشوف. هذه هاي باينة. هذه هنا. هذه هاي تحت. ها وجد لي الالوان برك، خفيف ظريف. هاي وراهي هذيك هي اللي من هي ال bleu هذيك او tissu واحد. هذه هاي وراهي. ها صحيت. هيا صباح الخير عليكم متابعينا الكرام، بداية اسبوع موفقة للجميع. فلاش خفيف ظريف على السريع. دخلونا des chemins بسم الله ما شاء الله. Chemin de table style nappe، حاجة ما شاء الله. ارواح احمد محمد، ارواح بسم الله ما شاء الله. حاجة في جديد، حاجة باهيه، حاجة top. تجي 3 pièces، زوج nappes Versace كي من هكذا بال fourrure ومعاهم ال chemin تاعهم. ال prix تاعهم باطل باطل باطل. شوفي ربي يبارك بسم الله ما شاء الله. شوفي ربي يبارك حل احمد، شوفي ربي يبارك يا مدام بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفي ربي يبارك 3 pièces فيها واحدة اثنين ثلاثة. شوفي ربي يبارك الالوان. دوك نعطيك ال prix يا مدام. احكم ال sachet، عندك فيها ال blanc، عندك فيها ال noir بال doré حاجة ما شاء الله، عندك فيها ال gris، هاي ال gris، عندك فيها ال beige بال blanc cassé. الله يبارك بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. عندك فيها ال marron، ال prix تاعها 250 بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. chemin وحده قداه اللي داخل الكبير؟ ها ال chemin الكبير 230. قد هذا، قد هذا، قد هذا. شوف يا مدام عندنا ال chemin الكبير وحده 230 وهذه هكذا 250، يعني طيحت لك هذه هكذا ب 10. حاجة ما شاء الله باطل. Profitez l'occasion بسم الله ما شاء الله. زادوا دخلوا ال matelas l'orthopédique l'éponge. نركز ونعاود ونقول l'éponge بال D 16 خاوتي، éponge D 16 ماهيش l'éponge D 12، éponge D 16 بسم الله ما شاء الله. 85 65 عفوا على متر و80 العلا تاعها الله يبارك 20 19 بسم الله ما شاء الله. حاجة صحيحه، حاجة sophistiquée qualité، يعقب فوقها كاميو ما تهبطش. بال éponge D 16 قبل ما تشري عليا سقسي، كاينه D 12 و D 14. هذه éponge D 16 les prix تاعها 290. الناس اللي راهم مكوموندين والله راهم مسلكين ويستناو فيها يجيو يديو امانتهم. زاد دخلت ال matelas عراسي الله يبارك بسم الله ما شاء الله. 65 متر و80 العلا 20 ديما زوج ب 900,000. المخدة ما نهضروش، المخدة عندنا من 30,000 وعقب. زاد دخل tapis gazon الصغير ب 20 الكبير ب 30. زاد دخل الجاكار تاع الكراسة بسم الله ما شاء الله. الجاكار تاع الكراسة راهي كاينه ال quantité بسم الله ما شاء الله 6 ب 180. الناس اللي حابة توجد رمضان او profitez، راح موديكم profitez وما تخليوش نتفوت الوقت هذا. لا الحق رمضان راهو يولي مقطوع déjà، دوك راهو ناقص وراهو ما كانش في السوق. ها ها وقال لكم احمد 190,000 جملة، راهو ب 180. اللي حابة تدي وتوجد روحها رمضان تعصر الميسيو في الدار تنحي له 180 وتفك عليه ياكل شربه بنينه وظريفه. من بعد راهي ما تفرشوش، راهو 190,000 اليوم 180,000 دارها جملة بسم الله ما شاء الله. واش محمد يضحك اليوم؟ ها لازم حبيبي. ها محمد ها برنوس البارح شكروك خويا العزيز، والله غير شكروك، قال لك جاك top de top بسم الله ما شاء الله اللهم بارك وزيد. عندك المنشفه مدام، دخلتنا المنشفه تاع 20,000 تدي paquet هكذا ما 110 خالتي، paquet ب 110 هكذا. ها فيه 6 مناشف بسم الله ما شاء الله. انا راه من الحفافه طايحين عليا الله يبارك بسم الله ما شاء الله. الحفافه اللي يجي يدي 12 بسم الله ما شاء الله. زاد احمد محمد من ال réseau connexion ناقصه، اعطيني المنشفه هذه اللي محلولة في الباب، راني حليت حبه. جبت لكم منشفة كبيرة ومنشفه صغيرة، حاجة جديدة خفيفة وما شاء الله. هات يا محمد بابا، هات هات لي رفيق les nappes لي لداخل، connexion ناقصه لداخل، les nappes لي لداخل هاتهم لي. شوف يا ربي يبارك مدام، نحي لي تشوف ال ceinture محمد وحل خوالاتك يشوف. شوفي qualité، شوفي microfibre، حاجة ما شاء الله، حاجة ما شاء الله. Même les sportifs صحاب ال musculation، الحفافات هذه راهي سهلة في الغسيل، microfibre رفيقه هذه راهي top، هذه غير عيط له زيد يبعث لك منها حاجة l'original، سلعه تاع l'importation. هاو ال ticket يا مدام بسم الله ما شاء الله. La qualité ما نحكيوش، قطن microfibre، حاجة ما شاء الله. شوفي ربي يبارك، خفيفة وظريفه. عندك واحدة كبيرة كيما هكذا، زيد هد لي الصغيرة العزيز. ها مرة من هي، ها ديتهم من هي، وكاين خير ربي. شوفي ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، microfibre راني نقول لك خفيفة وصحيحه. هذه على بالك احكم تشوفها محمد من فم. تيري يا محمد، تيري واللي يا زحليقه. اجبد يا محمد، اجبد. شوفي اجبد اجبد. شوفي مدام، منشفة صحيحه même هذه الله يبارك، استعمال يومي راهي top. هذه قداه دارت؟ منشفة كبيرة منشفة صغيرة ب 100000، 100000 100000 100000. Les couleurs راهي كاينه ما شاء الله تبارك الرحمن، des couleurs الله يبارك. ونزيد نقول لك ونعاود، سلعه تاع l'importation ماهيش سلعه locale، يعني اغسلي وقلبي. Les couleurs راهم بزاف. شوف يا ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله، منشفة خفيفة ظريفه، top des tops. اعطيني الاخرى. زاد دخلتنا منشفة اخرى، موديل اخرى، يحب حاجة high classe toujours في l'importation، حاجة ما شاء الله. افتح منا ولدي، افتح. هاي عندك، شوفي la pochette تاعها très sophistiquée بال scratch، حاجة originale. حل محمد، حل محمد، حل. حاجة très sophistiquée نظيفه، نجيبوا غير السلعة نظيفه، حاجة top. هذه normalement تاع الترك والله العالم الله. المهم سلعه تاع l'importation، سلعه نظيفة لحقتنا اليوم الصباح، بسم الله ما شاء الله. زوج مناش مدام، شوفي la qualité. محمد احكم تشوف من فم حبيبي. وقفها. شوف يا ما شوف، اجبد اجبد يا محمد، حاجة صحيحه بسم الله. حل تشوف، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. فوتي يا خالتي، فوتي دور ال satellite هكذا، روح ولي تشوف هكذا. حل تشوف، شوف يا ربي يبارك. قدم لي la face الاخرى، حاجة نظيفه، qualité نظيفة باهيه. اللي حب يدي للدار والله، اللي حب يدي معاها في الجهاز بقداها مدام، بقداه. زيد حلي الكبيرة نعطيو لهم les prix. حلي الكبيره، les couleurs راهم متوفرين، كاين كلش وراهي تزيد تدخل، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف يا ربي يبارك مدام، بسم الله ما شاء الله. les prix تاعها 170 170 ورحي ما تباتش وبصحتكم. حاجة top، اغسلي وقلبي، لوحي في الجفال، لوحي في الماشينه، حاجة top des tops، بسم الله ما شاء الله. اعطيني les nappes اللي داخل. حل محمد، قداه ال prix تاعهم؟ اعطيني ال prix. 3 pièces بسم الله ما شاء الله. العرايس اللي يعيطوا على les nappes والله، خوالاتي اللي راهم يجهزوا في الديار، وبالبركه عليكم، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. جبنا لكم des nappes، شوف راهي باه ما نطولوش. فيها ال marron، حل محمد ولا نعسلهم. فيها ال marron، فيها ال blanc cassé كيما هكذا، وفيها ال rose. ربي يبارك top، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. les prix تاعها 150. شوف يا مدام، بسم الله ما شاء الله. شوفي السلعة، حاجة qualité ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف يا ربي يبارك، قداه pièce محمد؟ شوف يا ربي يبارك، شوفي حاجة ما شاء الله، حاجة نظيفة باهيه، style جديد اللي فوق la coiffeuse، فوق les tables de nuit، حاجة top des tops، بسم الله ما شاء الله. ال prix تاعها 150، 150. قلنا لكم الجاكار راهو ناقص ورانا جبنا quantité 180، اليوم راهو داير جملة 190. خوالاتك بداو يطيحوا علينا من هيه. ازرب activer، واش مازال لكم les jeunes؟ هذا مكان بطلات صاي مخدر. C'est bon كيما المطارح. انعم، الناس اللي مسلكين وخليو حوايج مبقي عليكم استر، الارواح وديوهم، ربي يحفظكم. نهار مبروك للجميع. العنوان ديما رانا في العلمة، حي دمفير، امام حمام عبد الغرف، البيس اللي وصلت وانا 32، هاتف المحل 036 77 96 86. مرحبا بالجميع.